يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث واصلح لي شأني كله ولا تكلني إلا نفسي طرفة عين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث واصلح لي شأني كله ولا تكلني إلا نفسي طرفة عين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث واصلح لي شأني كله ولا تكلني إلا نفسي طرفة عين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث واصلح لي شأني كله ولا تكلني إلا نفسي طرفة عين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث واصلح لي شأني كله ولا تكلني إلا نفسي طرفة عين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث واصلح لي شأني كله ولا تكلني إلا نفسي طرفة عين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث واصلح لي شأني كله ولا تكلني إلا نفسي طرفة عين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث واصلح لي شأني كله ولا تكلني إلا نفسي طرفة عين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث واصلح لي شأني كله ولا تكلني إلا نفسي طرفة عين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث واصلح لي شأني كله ولا تكلني إلا نفسي طرفة عين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث واصلح لي شأني كله ولا تكلني إلا نفسي طرفة عين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث واصلح لي شأني كله ولا تكلني إلا نفسي طرفة عين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث واصلح لي شأني كله ولا تكلني إلا نفسي طرفة عين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث واصلح لي شأني كله ولا تكلني إلا نفسي طرفة عين.
يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث وأصلح لي شأني كله ولا تكلني إلا نفسي طرفة عين يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث وأصلح لي شأني كله ولا تكلني إلا نفسي طرفة عين يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث وأصلح لي شأني كله ولا تكلني إلا نفسي طرفة عين يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث وأصلح لي شأني كله ولا تكلني إلا نفسي طرفة عين يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث وأصلح لي شأني كله ولا تكلني إلا نفسي طرفة عين يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث وأصلح لي شأني كله ولا تكلني إلا نفسي طرفة عين يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث وأصلح لي شأني كله ولا تكلني إلا نفسي طرفة عين يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث وأصلح لي شأني كله ولا تكلني إلا نفسي طرفة عين يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث وأصلح لي شأني كله ولا تكلني إلا نفسي طرفة عين يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث وأصلح لي شأني كله ولا تكلني إلا نفسي طرفة عين يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث وأصلح لي شأني كله ولا تكلني إلا نفسي طرفة عين يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث وأصلح لي شأني كله ولا تكلني إلا نفسي طرفة عين يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث وأصلح لي شأني كله ولا تكلني إلا نفسي طرفة عين يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث وأصلح لي شأني كله ولا تكلني إلا نفسي طرفة عين يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث
وأصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث وأصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث وأصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث وأصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين.